النهاردة حكايتنا مختلفة وفريدة من نوعها. في شهر أكتوبر لسنة 2024 رجال مباحث الشرقية بصحبة رجال الطب الشرعي كانوا متجمعين داخل المقابر وبيخرجوا جثمان لواحدة ست. الست دي أصلا كانت ماتت خلاص واتدفنت من 5 أيام، وبيتم إجراء صفة تشريحية للجثمان لبيان سبب الوفاة وكيفية حدوثها. وعلشان يخرجوها بعد الدفن، دي حالة ما بتحصلش إلا لو كانت الوفاة فيها شبهة جنائية. الشرطة بقى عرفت إزاي إن وفاتها مش طبيعية، ومين اللي كشف السر؟ المسنة وخروجها من المقابر بعد 5 أيام من دفنها. بتبدأ الحكاية بقرية المنصفور بمركز ديار بنجب بمحافظة الشرقية. الحاجة زكية إبراهيم غنيم، هي ست عمرها 72 سنة، ربة منزل، وكانت عايشة لوحدها في بيت كبير بعد ما زوجها توفى، وجوزت ولادها الأربعة اللي كانت مربياهم أحسن تربية. واحد من أولادها دكتور ومسافر في أحد الدول العربية، وابنها التاني دكتور ومتجوز ومقيم في حدائق الأهرام بمحافظة الجيزة. وبناتها الاتنين متجوزين، واحدة منهم بتسكن بعيد عنها، والتانية كانت قريبة منها وكانت بتزورها من وقت للتاني. مشاغل الحياة بتمنع ولاد الحاجة زكية إنهم يزوروها باستمرار، لكنهم كانوا مركبين في البيت كاميرات مراقبة علشان يطمنوا عليها. لكن الكاميرات دي بقى اتعطلت يوم ما ماتت. الحاجة زكية الجيران بتكتشف إنها وقع على وشها بملابس الخروج في صالة بيتها، ولما بيستكشفوا الوضع علشان يلحقوها بيلاقوها جثة هامدة. لكن بيلفت نظر الأهالي لبس الخروج اللي كانت لابساه الحاجة زكية، ده معناه إن هي كانت ناوية تخرج أو كانت برا ورجعت. وساعتها الجيران بيبلغوا ولادها باللي حصل. وقتها محدش خطر على باله إن الموضوع ده ممكن يكون فيه شبهة جنائية. كل اللي جه في تفكيرهم ساعتها إن الحاجة زكية ست كبيرة في السن، وإن دي إرادة ربنا وأجلها، وبتتعمل إجراءات الدفن والعزاء للحاجة زكية بصورة طبيعية جدا. المهم، بعد كام يوم من الدفن والعزاء بتتفاجئ بنت الحاجة زكية الكبيرة إن الست اللي غسلت أمها بتكلمها وهي مصرة إنها تقابلها، وبتقول لها عاوزاكي في أمر مهم جدا مش قادرة على السكوت عليه. وبتبدأ المغسلة كلامها وبتقول لها اللي حصل مخليني مش عارفة أنام من وقت ما غسلت الحاجة الله يرحمها. بيلفت انتباه المغسلة وهي بتغسل الحاجة زكية إن كان في جروح على وشها وعلامات باللون الأزرق على رقبتها، وكانت حاسة إن اللي شافته على وشها ده ما كانش خبطة وخلاص، كانت حاسة إن الموضوع ده فيه حاجة. ردت عليها بنت الحاجة زكية تقصدي إيه بالكلام ده؟ قالت المغسلة إنها شاكة بوفاة الحاجة زكية، وإن العلامات دي بتدل إن حد قتلها. وقالت أنا من يوم ما غسلتها وأنا مش مرتاحة، ومن المفروض إني كنت أحكي الكلام ده ليلة الدفن، لكني خفت أظلم حد، وأنا حاليا بخلص ضميري قدام ربنا. ونصحت بنت الحاجة زكية إنها تخرج جثمان والدتها وتعمل تشريح للجثة. المغسلة خلصت كلامها بسرعة وبتمشي. بنت الحاجة زكية بتمسك التليفون بتاعها وبتستنجد بأخوها الدكتور المقيم في حدائق الأهرام، وبتحكي له على اللي حصل وبيحضر فورا. انتوا عارفين ان اغلب الناس اللي عندهم حد ميت بيكونوا رافضين ان جثمانه يتم تشريحه، لكن هنا في القضية دي كلام المغسلة خلى بنت الحاجة زكية واخواتها عاوزين يتأكدوا من صحة كلامها. وأول حاجة بيعملوها إنهم بيروحوا على بيت الحاجة زكية، لكن الغريب إن ما كانش فيه في البيت أي فلوس، مع إنهم دايما كانوا بيبعتوا لها. وساعتها بنتها بتفتكر حاجة مهمة جدا، إن الحاجة زكية لما ماتت ما كانش في إيدها أي مجوهرات، مع إنها كانت تمتلك غوايش وخواتم وحلق، وكمان ولادها كانوا بيبعتوا لها مبالغ مالية كل شهر. ومن المستحيل إن ست عايشة لوحدها هتصرف الفلوس دي كلها مرة واحدة. وفي حاجة بقى أكدت إن الحاجة زكية اتقتلت فعلا. جهاز الهارد المتصل بكاميرا المراقبة اختفى، وده معناه إن حد دخل البيت سرق الحاجة زكية وخلص عليها، وبعدين سرق الهارد اللي عليه تسجيل الكاميرات. وفي الحالة دي ولاد الحاجة زكية بيتوجهوا على اسم الشرطة، وخلال دقايق
كان ابنها قدام ضابط المباحث وبيحكي كل التفاصيل اللي سمعها، اللي بتدل إن والدته موتها فيه شبهة جنائية، وإنها ممكن تكون ماتت مقتولة. واتعملت إجراءات النيابة وبيطلع تصريح باستخراج جثمان الحاجة زكية المدفون، وانتداب أحد الأطباء الشرعيين لإجراء الصفة التشريحية. وسط حراسة مشددة بيتحرك فريق من المباحث مع رجال الطب الشرعي للمقابر، وتبدأ معاينة جديدة للجثمان. وساعتها مسؤول الطب الشرعي بيوضح الحقيقة للجميع: في آثار خنق حوالين رقبة الحاجة زكية، وكدمات أخرى بتأكد إن في شبهة جنائية في الوفاة. وبدأ رجال الشرطة يتحركوا في اتجاه جديد، وهو عمل التحريات واستجواب أهالي القرية. والجميع كان بيأكد إن الحاجة زكية ما كانش ليها أعداء، وإنها محبوبة جدا وسط أهالي القرية، وإنها ست كريمة وبتساعد المحتاج. وكمان كانت بتساعد في تجهيز البنات المقبلة على الجواز في القرية. الكلام ده بيأكد لرجال الشرطة إن اللي قتل الحاجة زكية قتلها طمعا فيها، وإن ده شخص أكيد بيتردد على بيتها، وعارف إنها معاها فلوس، وعارف هيدخل وهيخرج من البيت إزاي من غير ما حد يشوفه. وبالتحريات بيخرج واحد من الأهالي وبيقول لرجال الشرطة إن في شاب كان بيتردد على بيت الحاجة زكية، بيساعدها وبيعمل لها الحاجات اللي محتاجة تصليح. والشاب ده الأهالي كان بتدعيله علشان شهامته وجدعنته اللي ما تتوصفش، وإن هو كان بيساعد الحاجة زكية من غير ما ياخد منها أي مقابل مادي. وساعتها بتتحرك رجال الشرطة علشان يشوفوا الشاب اللي الأهالي بتشكر فيه ده. لكن المفاجأة إن الشاب ده فص ملح وداب، حرفيا اختفى. ولما بيسألوا عنه بيعرفوا إن هو مختفي من يوم وفاة الحاجة زكية. الشاب ده يبقى اسمه شادي وحيد، وعمره 30 سنة، وبيشتغل في ورشة نجارة بتبعد كام متر عن بيت الحاجة زكية. الست المسنة كانت بتعامل الشاب ده زي ابنها، كانت بتخرج من بيتها كل يوم وتديله أكل وتأكد عليه إنه لو محتاج حاجة يطلب منها، وإنها زي والدته. شادي كان هربان في محافظة القاهرة، لكن بيتعمل له كمين وبيتقبض عليه. وساعتها الشرطة بتلاقي معاه مبلغ مالي، وبيعرفوا منه إن هو باع الدهب في واحد من محلات المجوهرات اللي في القاهرة. ومع الأدلة دي كلها وإنه ممسوك متلبس بالمسروقات، بيتوجه لشادي السؤال المباشر: انت ليه قتلت الحاجة زكية وازاي قتلتها؟ احكي لنا التفاصيل. ساعتها بيقول لهم شادي ان عطف الحاجة زكية عليه وانها كانت بتعامله زي ابنها خلاه يطمع فيها، وجات له فكرة شيطانية. شادي بيقول لرجال الشرطة ان هو لما دخل مرة بيت الحاجة زكية علشان يصلح حاجة، وجات الحاجة زكية علشان تحاسبه، ساعتها بيعرف مكان الفلوس وخد باله انها معاها مبلغ مالي، ده بالإضافة للذهب اللي كانت لابساه. ولأن هو خاين بطبعه خطط لسرقتها. شادي يوم الحادثة كان مخطط إن هو يدخل البيت بالليل، لكن الساعة 12 الظهر بيلاقي الحاجة زكية خارجة من البيت، كانت رايحة تشتري طلبات. وساعتها بيلاقي إن هو ده الوقت المناسب، وبيستغل غيابها وبيدخل البيت وبيبدأ يدور على الفلوس. فبيلاقي مبلغ 30,000 جنيه. وساعتها شادي بيدور على أي حاجة تانية يقدر إنه يبيعها ويستفيد بفلوسها، لكنه ساعتها بيسمع صوت مفتاح الباب. الحاجة زكية كانت وصلت للبيت. بيتحرك شادي بحركة بطيئة وبيستخبى ورا الستارة، لكن وهو بيستخبى شافته الحاجة زكية، كانت واقفة قدامه مذهولة من اللي شايفاه ومصدومة لأنها كانت بتعتبر شادي ابن من أبنائها. الحاجة زكية ملحقتش تسأل شادي انت بتعمل ايه، لأن شادي بسرعة بيمسكها من طرحتها وبيخنقها بإيديه الاتنين بكل جحود وقسوة. ولأن الحاجة زكية ست كبيرة في السن عجزت عن الدفاع عن نفسها قدام الشخص اللي راعته وأحسنت إليه، وقعد لمدة 5 دقايق ماسك في رقبتها بكل عزمه لحد ما الحاجة زكية بتخرج أنفاسها الأخيرة. ولما شادي بيسيبها بتقع الحاجة زكية على وشها، لكن وهو ماسك في رقبتها عمل لها خدوش بسيطة، والجروح دي اللي كانت واضحة قدام المغسلة، واللي جريمة شادي بتتكشف بسببها. المهم بعد ما بيتأكد شادي ان الحاجة زكية فرقت الحياة، بيقلعها الدهب اللي لابساه في ايديها
وبيشيل الحلق من ودنها. ولأن شادي كان راسم خطته وعارف هو هيعمل ايه كويس، بيدور على الهارد ديسك المسؤول عن تسجيل كاميرا المراقبة وبياخده معاه، وكان فاكر ان هو ده الدليل الوحيد على جريمته، وانه لما ياخد الهارد هو خلاص كده بقى بعيد عن الجريمة. وبيطلع شادي ويهرب من سطوح بيت الحاجة زكية، وبعدها بيخرج شادي من القرية خالص وبيختفي من يومها. شادي بيأكد للمباحث إن هو استمر في خنق الحاجة زكية لمدة 5 دقايق، وإنه ما كانش فيه أي مقاومة منها، استغل ضعفها ووحدتها وموتها. وأغرب حاجة قالها شادي في اعترافاته إن الحاجة زكية ست كبيرة في السن وكده كده كانت هتموت، وإنه قتلها بدون قصد لأنها شافته وخاف لا تفضحه في القرية أو تحبسه، فخلص عليها، وإنه هو كل اللي عمله إنه قدم ميعاد موتها شوية. شادي أثناء محاكمته بينكر جريمة القتل وبيعترف بجريمة السرقة بس، وكان معتقد إن ده هيغير حاجة في موقفه، لكن ده مش هيفيد بأي حاجة لأن اعترافات شادي متوثقة قدام النيابة. ساعتها بتتوجه لشادي تهمتين، التهمة الأولى وهي السرقة، أما التهمة التانية فهي القتل العمد. وبينزل شادي آخر جلساته في محكمة جنايات الزقازيق في شهر مارس 2025. جلسة النطق بالحكم بيتحكم على شادي بتحويل أوراقه لفضيلة المفتي. الحاجة زكية ربنا أراد إن سرها ما يدفنش معاها، وبعد 5 أيام من دفنها بيخرج جثمانها من القبر علشان يعلن عن القاتل ويرجع حقها. ما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية واشوفكم على خير.